وفرت لكم سير كلش روعه، سبجن اصلي. طبعا انا اشتغل بالاصلي، فشي كلش حلو، الوان بيه كلش حلوة. باعوا هذا اللون، هذا اللون اللي هو ذهبي. شوفوا اخوان، اكو شغله كلش حلوة، لا يحتاج الصغر ولا يتكبر، هو يقعد على الساعة مجرد قاعدة هذه هنا. شلون الساعة خلينا نقول السير الاعتيادي، ايش قد ما يكفي ايدك وتكبسه، فشي كلش حلو. بيه فقره اضافية، اذا تودي له ابو ساعات تقدر تشيل هذه، هذا البزيم، تمام، ويصير على الساعة 22. من هي لسامسونج او هواوي قياس 22. اكو الوان متشابهة وانا حدوخ بيها، عندنا هذا الذهبي، وعندنا هذا الثاني اللي هو غير لون بس هو قريب الاصفر، وعندنا النحاسي او هو هذا اللون، وهذا العلى وردي، وعندنا الاسود الفحمي، وهذا الرصاصي، واكو silver، وهذا الازرق. 8 الوان. هسه هاي بيدي 7 واللابسه 8. صراحة شغل روعه، سبجن اصلي يرهم الساعة قبل 42، sorry 42 44 و45 49، ويرهم تخليه للساعة 22. عندي توصيل لكل العراق، 4 بغداد، 6 محافظات. للحجز او الاستفسار راسلوني على واتساب وتدللون. تحياتي لكم، انا اخوكم حسين.